Salam alaikum, اليوم غادي نشوفو le premier exemple في la théorème de superposition. Donc l'exemple ديالنا هو على هاد الشكل. Donc عندنا une résistance 6 ohms et une résistance 8 ohms, un générateur de tension 8 volts, un résistance 4 ohms ou un générateur de tension 4 volts. كيف قلت لكم في الفيديو اللي فات انه في اغلب الاحيان فاش يكون عندنا دو جينيراتور دو طونسيون ولا اكثر كنستخدموا لا تhéorème de superposition. Donc la question قال لك calculer le courant total, calculer le courant dans la résistance 6 ohm ou calculer le potentiel dans cette nœud. Donc الحاجه اللي خصكم تعرفوا ان تفرقوا ما بين لو ديفيرون دو بوتنسيال اللي كنوطيو ديال طابلو ولا كنوطيو اي ou le potentiel dans un nœud. Donc le différent de potentiel qui compte entre deux bornes. Maintenant, quand on le tension entre les bornes de la résistance 8 ohm. بحيث أن le tension كنوطيو هو V1 ناقص V2 من le potentiel le plus haut, le potentiel le plus haut ناقص le potentiel le plus bas. مثلا le différent de potentiel ديال 8 ohm شنو تساوي في هاد لوكا مثلا تساوي 8 فولت باسكو لو بوتنسيال في هاد لو نو هو 8 فولت و البوتنسيال ناقص في. دونك لو كيستيون في هاد ليكزارسيس قال لك كالكولي لو كورون دون لا ريزيستانس او كالكولي لو بوتنسيال ماشي لو ديفيرون دو بوتنسيال لو بوتنسيال دون سيت نو بحيث ان هاد لابارتي هادي غوليي او سول سيتادير هاد لي نو كاملين هاد لو نو وهاد لو نو وهاد لو نو لو بوتنسيال ديالهم نيل باسكو كيف قلت لكم في فيديوهات بزاف ان فاش ما تيكونش عندنا حتى شي كومبوزون الكتريك سيتادير لو بوتنسيال ما كيدعش وبالتالي في البوتنسيال اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا بحال هادو كاملين سوسون دي يعني بحال لو ميم نو هاد لو نو لينا هي هاد لو نو هي هاد لو نو شنو بغيتكم تعرفوا. دونك كيفاش غادي يعني نخدموا هاد ليكزارسيس. دونك كيف قلت لكم في الفيديو ديال الانتروداكسيون اننا كنقسموا هاد لا سيركوي دو سيركوي. لو بروميير سيركوي فيها لو جينيراتور 4 فولت كاين بوحدو ولا دوزيام سيركوي هي فيها لو جينيراتور 8 فولت كاين بوحدو وكنحسب لو كورون اي 1. كيف كنلاحظ ان لو بوتنسيال 4 فولت عطيني واحد لو كورون توتال هذا اي توتال كيمشي بحال هكا. دونك يتفرع ليا جوج ديال لي كورون اي 1 و اي 2 حنايا كونسيرني فقط بهاد لو كورون هذا ونفس الشيء بالنسبه ل 8 فولت غيعطيني واحد اي توتال كيمشي بحال هكا. دونك غيطلع يتفرع جوج واحد يمشي بحالها وواحد يمشي بحالها حنا كونسيرني بهاد لو كورون في 6 اوم. دونك شنو غندير غادي نحسب لو كورون هنا في 6 اوم في لوكا ديال 4 فولت نحسب لو كورون هنا في 6 اوم في لوكا ديال 8 فولت وغادي نجمعهم باش نحصل على لو كورون توتال في لوكا ديال 8 فولت و 4 فولت. لا ميم شوز بالنسبه لي لو بوتنسيال دون سيت نو غنحسب لو بوتنسيال دون سيت نو في لوكا ديال 4 فولت لو بوتنسيال دون سيت نو في لوكا ديال 8 فولت وغادي نجمعهم باش نحصل على البوتنسيال توتال. دونك غادي نبدا بلي سيركوي ايكيفالون الاولى. دونك باش نكالكولي يعني لو كورون دون سيت يعني دون لا ريزيستانس 5 اوم خاصني نكالكولي لو كورون توتال. وفاش كنكالكولي لو كورون توتال تنابليكي لا théorème de superposition. دونك يعني باش نكالكولي لو كورون توتال خاصني نحدد ار ايكيفالون سيتادير خاصني نخليو جينيراتور اون سيري افيك دي ريزيستانس باش نابليكي لا théorème اللي تقول لي ان لو كورون اي كيساوي او سور ار توتال ولكن هاد لي ريزيستانس خاصهم يكونوا اون سيري. دونك كيف كتلاحظوا ان هاد لي دو ريزيستانس راهم اون باراليل. دونك ار ايكيفالون شنو كتساوي 6 اون باراليل مع 3 زائد 4. دونك 6 اون باراليل مع 3 عطيني واحد ار ايكيفالون اللي هي اون سيري مع 4 اوم. دونك اللي تعطيني 6 مضروبه في 3 مقسومه على 6 زائد 3 زائد 4 اللي كتساوي 6. دونك ار ايكيفالون ديال هاد لي سيركل كامله ديال هاد لي دو ريزيستانس وهاد لا ريزيستانس هي 6 اوم. دونك اي توتال شنو كتساوي 4 مقسومه على 6.
فوالا دونك اي توتال ديال هاد لا سيركوي هادي. دونك كيف قلت لكم ان هادوك لي 3 ريزيستانس غيوليو كيساويو 6 اوم. هادي ايكيفالون ديال هادوك لي 3 ريزيستانس. دونك اي توتال كتساوي يعني لو طونسيون ديال لا سيركوي سيغ لا سوم دي ريزيستانس اللي هي 6 اوم اللي كتساوي 0.66 امبير. دونك كالكول اي توتال. دونك بقى لي دابا نكالكولي يعني لو طونسيون في هاد لا بورن هذا. دونك كيف قلت لكم غنستخدموا لا تيوريم دو لو ديفيدور دو كورون. دونك لو كورون في هاد لا برانش هذا ولا لو كورون في لا ريزيستانس تاع اوم كتساوي لو كورون دون لوطخ برانش اللي كتساوي لو كورون توتال بعدا le courant total مضروبة في la résistance de l'autre branche sur la somme des deux résistances. donc هي يعني le courant في la résistance تاع اوم شنو كتساوي le courant total اللي هو 666 مضروبة في la résistance de l'autre branche اللي هي 3 اوم sur la somme des deux résistances اللي عطيني 0.222 امبير. D'abord, on calculer le différent de potentiel. On calculer le potentiel dans cette nœud. Donc, il faut calculer le potentiel dans cette nœud. La première des choses, on définir le différent de potentiel la résistance 4 ohm. Donc, le différent de potentiel la résistance 4 ohm ou le potentiel le point 1 ناقص le potentiel في البوان 1 ناقص le potentiel V1 كيف قلت لكم le potentiel le plus haut ناقص le potentiel le plus bas. donc le différent de potentiel ويمكن نعطيه أيضا U كنعطيه U سيفون وكنعطيه كذلك دلتا في 4 اوم كتساوي V1 كتساوي VA ناقص V1. donc VA le potentiel في البوان A شنو كيساوي كيف قلت لكم ان لو بوتنسيال في هذا لو بوين كيساوي 0 وحنا عندنا لو ديفيرون دو بوتنسيال كيساوي 4 فولت. دونك لو بوتنسيال في هذا لو بوين شنو كيساوي 4 فولت. دونك اللي عندنا في ا ناقص في 1 دونك في ا قلنا هي 4 فولت 4 ناقص في 1. دونك غنكالكولي لو ديفيرون دو بوتنسيال دون لا ريزيستانس 4 اوم en utilisant la théorème de d'Ohm. la théorème d'Ohm كتقول لنا ولا لوا d'Ohm كيقول لنا ان يعني le différent de potentiel dans cette résistance كيساوي la résistance fois le courant ديالنا اللي كيدوز في هذا هو le courant total اللي لقينا. donc عطينا le différent de potentiel هو le tension في la résistance 4 ohm اللي كيساوي la résistance fois le courant اللي le courant هو 666 لا عطيني 2.664 فولت. donc من هنايا donc عندنا 4 ناقص V1 كتساوي le différent de potentiel كتساوي 2.664. donc V1 شنو غتساوي 4 ناقص 2.664 اللي كتساوي 1.336 فولت ماشي امبير فولت. فوالا دونك هنا في السيركوي الاولى لقينا لو كورون I1 ولقينا لو بوتنسيال في البوان V1. دابا غادي ندوزو لا سيركوي لا سيركوي 2. دونك لا سيركوي 2 كتكتب على هاد الشكل قال لك ان كالكولي لو بوتنسيال في البوان في هاد لو بوان هادي اللي سميناه V2 وان كالكولي لو كورون في الريزيستانس 6 اوم اللي نسميه I2. Voilà. Donc, باش نكالكولي I2 la même chose, on va calculer le courant total. Donc, عندنا هاد la résistance 6 ohm en parallèle مع la résistance 4 ohm. Donc, فاش غنديرو 6 la résistance équivalente ديال 6 en parallèle مع 4 هي 6 مضروبة في 4 مقسوم على 6 زائد 4 اللي عطانا 2.4 ohm. غتبقى لنا 2.4 ohm en série مع la résistance 3 ohm en série avec le générateur 8 volts. donc باش نكالكولي اي توتال كيف قلت لكم هي le générateur ديال لا سيركوي le potentiel ديال délivré par le générateur اللي هو 8 فولت مقسومة على لا سوم دي ولا لا ريزيستانس توتال ولي ريزيستانس يكونوا en série donc هي 2.4 زائد 3. دونك إلا استخدمنا الكالكولاتريس غنلقاو ان الاي توتال كيساوي 1.481 امبير. فوالا دونك دابا
غادي نديرو لو ديفيرون دونك لو ديفيرون دو بوتنسيال في الريزيستانس 3 اوم. كيف قلت لكم لو ديفيرون دو بوتنسيال كنديرو لو بوتنسيال لو بلو هو، نسمي هاد لو بوان مثلا ما نسميهاش دونك لو بوتنسيال نسميه نقدر نسميه بي. دونك لو بوتنسيال في البوان بي ناقص لو بوتنسيال 2 هو لو ديفيرون دو بوتنسيال في الريزيستانس 3 اوم. دونك لا عطيني دونك لو بوتنسيال في البوان بي كيساوي 8 فولت باسكو هنايا كيف قلنا نغولي وصل دونك لو بوتنسيال هنا نول. دونك لو بوتنسيال في البوان بي كيساوي لو ديفيرون دو بوتنسيال ديال الجينيراتور ديليفري بار الجينيراتور هي 8 ناقص في 2. دونك و le différent de potentiel في الريزيستانس 3 اوم نطبقوا يعني لا لوا دوم اللي كيقول لي هي الريزيستانس فوا لو كورون. دونك هي 3 هي الريزيستانس ديالنا مضروبه في لو كورون هو اللي لقيناه هو 1.481 اللي غادي تعطينا لو ديفيرون دو بوتنسيال اتيكال 4.444 فولت. فوالا دونك دابا غادي نكالكولي في 2. دونك في 2 شناهي تساوي 8 ناقص 400 اللي غادي تساوي 3.555 فولت. دونك لقينا لو كورون لا مازال ما لقيناش لو كورون. دونك لو بوتنسيال كيساوي 3.555 فولت في هاد لو نو هادي. Après on calcule le courant fait la résistance هذه. Donc on طبق le diviseur de courant. Donc le courant fait la résistance هذه هو le courant total اللي كيساوي 1.481 مضروبة في la résistance de l'autre branche. ما غاديش ناخد البرانش هذا ناخد لي برانش اللي كيديفي فيهم ولا اللي كيديفيزا فيهم le courant. Donc لي برانش اللي كيديفيزا فيهم le courant هو هاد la branche و هاد la branche. Donc هي 4 de l'autre branche هي 4 مقسوم على la somme des deux résistances اللي 4 زائد 6. دونك عطينا لو كورون في la résistance تاع اوم كيساوي 0.593 امبير. فوالا لقينا لو يعني لو بوتنسيال في هاد لو نو. لقينا لا ريزيستانس لو كورون في هاد في الريزيستانس تاع اوم. دونك ما بقى لينا دابا غير اننا نديرو لو كورون توتال اي. دونك لو كورون توتال اي هذا يعني في لا سيركوي ديالنا الاولى شنو كيساوي اي 1 في لا سيركوي 1 زائد اي 2 لو كورون في لا سيركوي 2 اللي لقيناه كيساوي 0.222 زائد 0.593 اللي عطينا لو كورون توتال اي كيساوي 815 امبير. كيف كتلاحظوا ان لو كورون اي عنده لو ميم سونس كو لو كورون اي 1 وعنده لو ميم سونس كو لو كورون اي 2 عليها درنا البلوس. Le potentiel V, donc le potentiel c'est juste la somme, donc on va V1 plus V2 qui c'est 1.330 في la circuit 1 زائد le potentiel في la circuit 2 اللي كيساوي 3.555. donc le potentiel total في la circuit total ديالنا الأولى كيساوي 4.891 فولت